السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في الحلقة الثانية من برنامج أصوات على قناتنا قناة سيمو الطياش. هناك مجموعة من الأصوات الجميلة عبر التراب الوطني مشاركين معنا. فلكل اللي كانوا معنا فهم أصوات جديدة وأصوات سبق لكم أن سمعتم لها في الحلقة اللي فاتت. كنتمنى أن كاع الإخوان اللي كيشاهدوا هذا الفيديو يتابعوا حتى لآخر نسق باش يعرفوا على من يصوتوا. وبالتصويت ديالكم خصكم تكتبوا في لا كومونتير التسميه ديال المغني او الشخص اللي كيأدي شي اغنيه، تكتبوا الاسم ديالو في التعليق ديال هذا لا فيديو على قناه اليوتيوب. كنتمنى التوفيق لجميع المشاركين، وايضا كنقدم كلمة شكر للإخوان اللي مشاركين في الطاقم التقني ديال هذه المسابقة، ومنهم خويا جواد القرسيفي وأيضا عز الدين الرحالي. وكنتمنى أن هذه المسابقة تنال الإعجاب ديالكم، وتحياتي لكم. دابا نخليكم تسمعوا مجموعة من الأصوات ولكم الحكم أنتم. السلام عليكم خوتي خواتاتي، معكم الشابة ماريا. المهم اللي بغى يصوت ليا مرحبا. نبداو. روحوا قولوا لها حبيبك كان معانا، شوفوها واش تقول ما على بالهاش، هي من عينيها تعرفوها مسكينة، هي حزينة وما نميلهاش، ما تيقوهاش إلا قلتلكم كرهتو، راه الحب اللي غدار بها الغزال غزالي وانا اللي نعرفو. السلام عليكم خوتي، معكم محمد جديد من مدينة فاس. والفو يكذبوا ويغلطوا رجال، ماهم شي قاع كاين بنات الحلال، ما بيهاش انايا بيها طاستي، ما يحملش قلبي محنا في سيوز، زوجي وقيليني وراكي مسامحة، شكون يحمل محنا كيفك جايحة، علاش ديري مين تخافي يا مرا، شتادك تعشقي وتباتي خلا. يا زينة ما درتي فينا، انا وقلبي حوسنا لك ما لقينا، يا زينة ما درتي فينا، انا وقلبي حوسنا لك ما لقينا. السلام عليكم اخوتي، معكم انوار من مدينة قرسيف. اليوم كنشارك في اصوات اللي مقدمها السيمو الطياش مع جواد القرسيفي، وكنشارك على قناة السيمو الطياش، وكنتمنى ان الاعجاب ديالكم وتصوتوا عليا، وشكرا. باي باي عليك، جراتك نسيتها ومحيتها من البال، ما نسول فيك، ما نقول بغيتها وبغاتني درغزال. باي باي عليك، جرتك نسيتها ومحيتها من البال، ما نسول فيك. السلام عليكم خوتي، نشرفكم براسي وقيل ياكم. معكم الشابة سوسن مدينة فاس، 21 سنة. أنا مشاركة في هذيك المسابقة ديال سيمو الطياش. تحياتي يا قلبي، عشقك انتي بالغلط، نو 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 نو، يمكن بغيتك وعلى راسي نكدبها، نو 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 نو، لست يا مولياني وبقى ديما فالي، كنا بجوج نفرحو واليوم صبحت مرة. السلام عليكم، معكم الشاب ندوراي من مدينة تاوريت. كنشارك معكم في هذه المسابقة الأصوات على قناة خويا سيمو الطياش مع جواد القرسيفي، وكنتمنى إن شاء الله تصوتوا لنا في هذه القناة هذه على اليوتيوب. اسمح لي واسمعني كاع ما نادم، خليتك وانا فاهم باللي حكيتي معاك محالة، نرجع لك مستحيل، كان لازم نبقى حازن او نبقى في قلبي كاتم، حطمتي ديك النية غيرتي كاع ما فيا ورميتي حبي لي. مشاركة مع أصوات في قناة سيمو الطياش. ياما جميل مكاي، الماضي والباسي فات، ياما
بغيت نشوفك توحشت دوك القعدات ياما جامي نومك الماضي والباسي فات ياما بغيت نشوفك توحشت دوك القعدات. السلام عليكم، أنا رضوان التوريرتي كنشارك في مسابقات أصوات قناة سيمو الطياش. المقطع هو ديالي. وها البنات وها البنات واش الحب باقي ولا مات؟ ها البنات وها البنات واش الحب باقي ولا مات؟ حبي حرم عليك كنتي زايداني عيني تخالي كنتي زايداني حبي حرم عليك كنتي زايداني عيني تخالي. السلام عليكم خوتي، معكم عبد الكريم من مدينة القصر الكبير. أنا معكم في قناة خويا السيمو الطياش، مسابقة غنائية، فغنتمناو تصوتوا علينا. اللي بيني وبينها وياه سر كبير مخبي، اللي بيني وبينها وياه يعلم به ربي، اللي بيني وبينها وياه سر كبير مخبي، اللي بيني وبينها يعلم به ربي. السلام عليكم، معكم محمد رمزي من مدينة تاونات. كنشارك في المسابقة ديال الأصوات اللي منظمها خويا السيمو الطياش وجواد القرسيفي، وكنتمنى ننال إعجاب الجمهور الكريم وصوتوا عليا. يعني حظا يا لميمة وماني قواس، واللي بغى يربح الله يسهلها من هنا الكاينة. يا نهضر على اللي شماتك لعراك الناس، عمر بابه اللي يربح ولا يدير الطايلة. تيررررررن تيرررررن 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 تيرررررن. كاين شي ناس غير يسرقوا ويجمعوا في المال، حاسبين باللي في الدنيا راهم دايمين،